السلام عليكم احبابي مطبخ، متتبعي مطبخ ام نور. نتمنى يلقاكم هاد la vidéo نتوما بالف صحة وعافيه يا رب. مهم اليوم ان شاء الله غادي نكمل معاكم la vidéo اللي درت معاكم قبل بهذا الموديل هذا، بهاد الزواقه. دابا بغيتكم تشوفوا الشكل النهائي اللي تحصلنا عليه ديال هاد القميص، جا رائع جدا وبغيت نشاركه معكم، يعني النتيجة ديال الخدمة النهائيه. كما كتشوفوا هذا ال col، وزدت له هاد اللي غتشوفوهم في la vidéo، زدت لهم هاد التطريز على الجناب، كيجيو غزالين كما كتشوفوا. دار على الكميمات وعلى الجناب ديال الخدمه. وخلاص، هذه ملاقيه العادية ديال الغرزه. المهم انتم شاركت معكم هذا القميص، الى عجبكم الحال وعجبكم هادشي اللي كان نقدم لكم، قولوها لي في التعاليق ديالنا، التعاليق لتحت، وكتبوا لي شنو بغيتو نقدم لكم، وشكون اللي عنده اهتمام زعما في هادشي ديال الخدمة والخياطه، ونقدموا بكل فرح ان شاء الله. كلشي يستافد. كما كتشوفوا الخدمة ديال الكميمات درتها بالكوزه وبهذيك الزواقه، صافي. وهذا هو القميص. اذا عجبكم ما تنساونيش باللايكات ديالكم والتعاليق الزوينة كما وعدتوني، وبارطاجيو الفيديو لما لا باش تعمل فائدة للجميع. الى فيديو قادم ان شاء الله، نخليكم مع تتمة ديال هاد الخدمة اللي دايرة على جناب ديال الرنده. المهم سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء، بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آلاء ربكما تكذبان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دون معكم هاد la vidéo. كملت له الزواقه، دابا غادي نكمل له هاد التضاريس اللي كيبان لكم، الى كيبان لكم. نشوفوا. لا لا، بغيت هذا ادم، بغيت هذا. واش ها انتم هاد الضرس هذا غادي نحاول ندير معكم شوية، راه غير سنينات ومغلفين، هذا سميتو المغلف هذا. لا ماشي تاع باباك، عطاها لي. شفتوا هادو راه سنينات كما كنقولوا لهم، وهما مغلفين. دابا غادي نبداو معكم وحده. الخيط راه عندي انا مبروم على 3 د الشعرات، كما نخدم الرانده كما نخدم هاد السنينات هادو. كندير الدورة الاولى، الثانية، الثالثة، 3 ديال الدورات، كنجر. هانتوما بحال هكا كنرد الخيط هكا داير، كنديرو شكل دائري، كندخل الابره هكا في الوسط وتنعمر، تنغلف هاد السنة هادي، داكشي باش كنقولوا له المغلف. صافي كندير فيه 3 4، صافي كتحسي بها انها تغلفات كما كتشوفوا. كنزيد نضربو في هنايا عاوتاني حتى كنكملوا هاد، كتعطيها منظر زوين لهاد. هانتوما راه كنزرب انا، 1 2 3. دائما كنردوا الخيط من هنايا. شفتوا؟ صافي تنستمر بحال هكا. حتى كنساليو، كتعطينا هذا الشكل هكايا زوين، كتغطي حتى الا كان الرنده هكا على الجناب فيها عيوب ولا شي حاجة ما كتبقاش. هانتوما هاد الضربات ديال الخدمة ما كيبقاوش باينين فاش كتغطاو بهاد السنينات هادو، ديروهم هكا ولا تخليوهم غير سنينات، ولا كتعطي واحد الشكل زوين. صافي انا غادي نكمل بحال هكا ان شاء الله حتى تشوفوا القميص كامل واجد، غنوريه لكم ان شاء الله الشكل النهائي.